كنا ندفع جهدية، يعني كل ولد ذكر، ولد مش بنت، ولد كان يدفع ريال يروح في الحكومة. أنا رحت مع أبويا، أنا وأخويا رحنا في الحكومة، وهو دفع جهدية ريال، 2 ريال. ريال زي مطبع، يعني ده فلوس 2 ريال. ختمنا كبلنا خزرنا بيتها بلي جيش، زي ما שנקרא جهدية. גם שילמו גהדיה המצרים בעצמם, שההורים לא רצו שהילדים שלא ילכו. מי ששילם גהדיה. אני זוכר, לקח אותנו בבית משפט, ואני לא זוכר איפה אבא שלי לקח אותי, שילם, הסתכלו עלינו, רשמו אותנו על בית. أنا نقدر نتكلم على مصر الحتة اللي أنا كبرت فيها، يعني 21 سنة خيرة فيها خير. כן. واللي خيرها كبير. اللي بيقول لا ما عندوش حق. الناس طيبة. المصري ده راجل طيب. انا عاوز نرجع نتفسح فيها في الاسكندرية. اسكندرية دي زي ما تقول باريس صغيرة، لما تقول بيروت صغيرة. برد فيها كله، فيها بحر وفيها ناس وفيها شغل وفيها ناس. كل زي بزمان كنا هناك. النهارده ما نعرفش في هناك، ما نعرف النهارده ما نعرفش، ما نقدرش نقول دلوقتي. اللي يقدر يروح هناك يروح يشوف مصر. القاهرة دي بلد هي مليانة ناس. عندك هناك يا سلام هناك. بعدين لو تطلع اكتر من فوق النيل، في دي حاجة تستعجب. البيراميد ابو الهول يعني فيها. אבל כשגדלנו, למה קברנו הנק, היה לנו את כל المدارس، כל הסוגים, מדרס צרפתית, פרנסאוי, מדרס אנגלית, מדרס איטלקית, מדרס כל זה. כל אחד שלח את הילדים שלו במדרסה שהוא רוצה. זה היה טוב. איך אני מדברת ערבית וכותבת וקוראת. أنا بنقول مصر هي أم الدنيا. أنا بنقول أيوة أم الدنيا عشان هي حلوة. عشنا فيها كويس، היינו كويسين. عبودة الأبهات اشتغلوا והיו בתי ספר, את בתי ספר, כל מה שאתה רוצה יש. الحمد لله على كده. مش ممكن في طيب وفي مش طيب. احنا بين الناس اللي كان عندنا طيب. ما نقدرش نقول لا، ما نقدرش نقول لا على مصر. انا لازم نقول ايوه، عشان انا كبرت في مصر، اتعلمت في مصر،
اتعلمت عربي في مصر. اتعلمت صحوبية في مصر. اسكندرية هنية وترابها زعفران. كده كان فيها كورنيش حلو. الناس فيها طيبة. كان فيها مطعمين كويسين مش بطالين. كان فيها سينما حربي كبير. كان فيها تياترو. كان فيها محمد علي. هي قولنوع سينما محمد علي. هي سينما رويال. هي נכנסת בפנים. ממש יפה. יפה. كنا بنشوفوا كنا بنتفسح. انا بنقول خسارة خربوها خسارة. كيف؟ خربوها. انا قدرت، انا كبرت هناك، انا تعلمت هناك. الناس اللي ودوني كنت لازم نروح على البابور. الناس اللي بتوع شغلي ما اشتغلوش في اليوم ده، هم بقوا على البابور. وكل واحد بيقول لي تقعد عندي في البيت بخو كده. الناس كانت بتبكي. ليش انا مشيت؟ ليش انا ماشي؟